السلام عليكم. الجزء الخامس والاخير من تصحيح ال GBS مال الاستاذ حسين. صفحة 12، موضوع الامينات. هنا الاستاذ مشتبه، خال هنا ملح الامين وعلى السهم NaOH. هي لا، ملح الامين زاد NaOH ويعطي الناتج صحيح، فيصير هيجي ملح الامين زاد NaOH يعطينا R شارحه NH2 زاد NX زاد H2O. اضافه ان اشوف هو طلاب يعني يتشكون انه هذا المخطط مال العضوية هذا الشامل ما واضح. بالعكس، حرفيا اشوف مخطط شقاقي، بس السبب انه اغلبهم ما مضبطين العضوية واصلا ما قارين العضوية. ان شاء الله اذا صار عندي مجال راح انزل فيديو توضيحي لهذا المخطط مال الاستاذ حسين. هاي النقطة الاولى. النقطة الثانيه، ان هاي الفيديوهات مو هدف تسقيط الاستاذ حسين هاشمي، بالعكس، استاذ حسين هاشمي جدا احبه واحترمه ويعني دارس عليه هاي السنة كامله، بل الهدف هو تصحيح الملخص، لان اكو هواي طلاب ما مضبطين الكيمياء، فممكن ما ينتبه لهاي الاخطاء الخمسة الموجودة بالملخص، او اكو طلاب ياخذونه يضمونه يقرون بس بليلة الامتحان، فبليله الامتحان ما راح ينتبه اصلا للخطا. وبس، وصلنا نهاية هاي السلسله، وان شاء الله توفيق وكلكم 100 بالكيمياء. في الله.